السلام عليكم تلاميذ، مرحبا بكم مرة أخرى. دونك من بعد ما شفنا ليكزومبل نيميرو 1 و ليكزومبل نيميرو 2، دونك غنمشيو لاش ليكزومبل نيميرو 3. دونك شنو عطاك هنا؟ بي ايكال الجذر من رتبة 3 4 ملتيبلي باغ الجذر ديال 8. نورمالمون راه كاينه 2 هنا ما كنكتبوهاش. ملتيبلي باغ الجذر de l'auto au carré très divisé par h واحد الجذر اخر من رتبة 3 4 très. دونك اول حاجه الوليدات شنو كنمشي ندير؟ كنحاول نبسط. دابا السؤال ديالي شنو كيقول لي؟ بسط التعبير التالي. اول حاجه ملي كيكون عندك بحال هاد الجذور، واحد الجذر هنا جوج ديال الجذور très. دونك شنو غنمشي ندير؟ كنحاول نخلي جذر واحد. وشنو هي الغولاسيون اللي غنطبق؟ هي ملي كتكون عندك ان واحد الجذر عاوتاني، مثلا هنا ان اكس تري بيان، هادي شحال كتساوي؟ كندير الجذر تري بيان اكس و ان كنميلتيبليها باغ اش. هاد الاعداد اللي كاينين هنا كنضربهم في بعضياتهم، دونك شحال غتولي؟ هي ان دي ميلتيبلي باغ ان تري بيان. ميم شوز بالنسبه لنا. دونك غنحاول ندير هادشي في البغيون، هادشي في الوساخ دو وهنا اش واحد الجذر اخر ايكال. كنحط هذاك الشيء اللي عندي اللي هو دو تري بيان، وكندير واحد الجذر واحد وهاد و ان كنميلتيبلي، كندير البرودوي ديال ان فوا ان. ولكن شنو عندنا دو. لاحظ معايا هنا راه كاينه دو ولكن ما كنكتبوهاش. دونك اش غندير؟ 2 multiplié par 2. ما درت والو، طبقت هاد لا ريغل ديالي. دونك هادشي ما كنكتبوهاش غير للتوضيح. ايكال كومبيان؟ دونك غندير واحد الجذر و 2 فوا 2 شحال هي 4 صافي. دونك غنغومبلاسي الجذر من الرتبة 4 2 بهادشي هذا، ولكن هاد الدول بالا كاين الاوكاي تما عندك تصيدكم. دونك غنحط التعبير ديالي كيف ما هو multiplié par h الجذر من الرتبة 4 2 لوتو h لوتو au carré divisé par h. ميم شوز بالنسبة لهنا غنطبق لا ريغل ديالي، ولكن ردوا معايا البال غنزيد واحد اللعيبة تما وغنقول لكم علاش. لاحظ معايا هنا اشنو عندنا؟ الجذر من غنحاول نكتب شي لون مغاير. اشنو عندنا تما؟ الجذر من الرتبة هنا نورمالمون 2 غير للتوضيح، غير باش نوضح لكم الصورة ايكال. دونك هذا بقى اشنو هي نورمال؟ غنحاول نرجع لشكل الاس هي 2 او كار صافي. دونك غندير واحد الجذر ماشي بشويه، هادي كتبتها غير للتوضيح، نورمالمون ما كتكتبش 2 او كار ايكال. دونك غنطبق هاد لا ريغل، غنسيبوزي بان اكس هي 2 au carré. Très bien. Donc 2 au carré. On va multiplier 2 fois 3. On va la règle. 2 fois 3 égale. Donc 2 fois 3 c'est 6. 2 au carré. Ça fait. Donc tirer les tchao. Très bien. Ça fait. Donc je remplace هاد l'expression بهاد l'expression. دونك غتعطينا 2 au carré وهنا اش الجذر من الرتبة 6. تري. ونكمل الحسابية. ساهل هادشي الوليدات، خصو غير شوية الخدمة وتحرك السين. تري. دونك شوف معايا هنا كاينة 2 وهنا كاينة 2. إلا لاحظتي معايا هادي إلا رجعتها على شكل أس غتكون مزيانه بزاف باش يكون التعبير مبسط مزيان. لاحظ معايا اش غندير. نورمالمون 4 اشنو هي؟ شنو قلنا؟ هي 2 او كار صافي. دونك غنغومبلاسي 4 ب 2 او كاري هنا، ما غنزيد ما غنقص. دونك اش تعطينا؟ نحاول نكتب هنا الجذر من الرتبة 3 4 اشنو هي الوليدات؟ هي 2 او كار. تري ملتيبلي باغ اش. لاحظ معايا عاوتاني عندنا ويت هنا، خصنا نرجعو لشكل الاس باش يكون داكشي ساهل.
لاحظ معايا اش غتعطينا ايغال ويتش ايغال اشنو هي نورمالمون هي 4 ملتيبليي بار 2 صافي الوليدات 4 اشنو هي 2 فوا 2 كنحاول نمشي بالخوشي باش كلشي يفهم ايغال 2 فوا 2 فوا 2 ايغال شحال هي بعدا كتعاود 3 فوا تري دونك اش غندير égal 2 fois 2 fois 2 est 2 à la puissance 3. Donc je remplace 2 à la puissance 3 par 8. Très bien, avec Tchabé, on va donner l'expression. Donc on a 2 à la puissance 3 multiplié par h. لاحظ معايا عاوتاني لاحظ معايا واحد الغولاسيون كنت عطيتها لكم. اشنو هي هاد الغولاسيون؟ ملي تتكون عندك الجذر من الرتبه n x le tout à la puissance p. لاحظ معايا اش غنكتب الجذر من الرتبه n x وهاد p هذا كنحاول نهبطو حدا x كندير هو البويسونس ما كنزيد ما كنقص. طبق لي هاد الغولاسيون. دونك هاد الغولاسيون هادي غنطبقها في هاد ليكسبريسيون. لاحظ معايا اشنو عندك تما الجذر من الرتبه 4 2 لو تو او كار ايغال كومبي. دونك هاد 2 هادي غنهبطها لتحت غنحط الجذر من الرتبه 3 4 2 وهاد 2 غنطبق هاد لا ريغل غنسيبوزي بان 2 هي بي نان. دونك اش تعطينا 2 او كار مزيان. دونك فين غنرومبلاسي هادي غنرومبلاسي هنا الا لاحظتوا معايا هو ليكسبريسيون ولا مقاد. دونك ليطاب سويفونت اش غندير غنحاول نحيد الجذر وانا غنوريكم الغولاسيون اللي غنخدم بها 2 او كاري 6 صافي. دونك نكمل. حاول تعقل على هاد الغولاسيون هادو لانهم مهمين بزاف. نكمل الحساب ديالي. لاحظ معايا دونك اش غندير من بعد اش غادي ندير من بعد. دونك نحاول نكتب هادشي هذا 2 او كار. دونك اش غندير شوف معايا ملي كنبغي نحيد الجذر كنبغي نرجعو لشكل اس عندك واحد العلاقه اش كتقول لك x على بويسونس p وهنا n صافي. دونك هادي اش كتساوي لينا الوليدات كنحط x هي الاولى صافي وكندير b وكنديفيزيها باغ اش. هاد العدد كنحطو هنايا وكنديفيزي باغ هذاك الجذر من الرتبه اللي هو n. تري بيان. دونك غندير هنايا غنطبق هاد لا ريغل في هادشي هذا. يلا نمشيو بشويه اش تعطينا نمشيو للول وهادشي في الواسع ديما كشف في الواسع. دونك غتعطينا 2 او كاري هنا اش جذر من الرتبه 3 ايغال كومبيان هي 2 صافي على بويسونس بي اللي هي 2 ديفيزي باغ اش ان اللي هي 3. دونك جو رومبلاس هادشي هذا بهاد الحويجات هادو. دونك غنخلي العلاقه باش تحاولوا تشدوها. تري دونك اش غندير b égale 2 à la puissance 2 divisé par 3 multiplié par h. ميم شوز اش غنطبق هاد لا ريغل هادي. اشنو عندنا الجذر من الرتبه 2 à la puissance 3 c'est combien c'est 2 à la puissance p اللي هي 3 divisé par h. اشنو هو الفار قلنا هو 2 ولكن ما كنكتبوش. دونك اش غندير هنا 2 حيد لي هادشي. دونك غنرومبلاسي هاد الحويجات هادو بهاد الحويجات. هذا غنرومبلاسيه بهذا. دونك 2 à la puissance 3 divisé par 2 لا ميم شوز بالنسبه لتما. اش غادي ندير غندير 2 divisé par h 4 divisé par h 2 à la puissance 2 divisé par الجذر من الرتبه اللي هو تما 6 وكنكمل الحساب ديالي. دونك حاولوا تعقلوا على هاد العلاقات هنا. كنكمل الحساب نتوما حاولوا تحسبوا بكالكي باش ما تغلطوش. دونك اش تعطينا هنا. دونك لاحظ معايا غنزيدكم واحد جوج علاقات. ملي تكون عندك a à la puissance p multiplié par a à la puissance n c'est combien هي a à la puissance ديما الملتيبليكاسيون كتكون مرتبطه بلاديسيون. الضرب ديما كيكون مرتبط بالزائد. دونك اش غندير
كنحط لا باز وحده اللي هو الاساس على بويسونس بي بلس ان صافي. دونك الغولاسيون الثاني اللي خصك تعقل عليها الوليدات اللي خصكم تعقلوا عليها ملي كتكون عندك ا على بويسونس بي ديفيزي بار ا على بويسونس ان صافي. دونك اش غندير؟ قلنا ديما الملتيبليكاسيون كتكون مرتبطه بلاديسيون. بالنسبه لا ديفيزيون بالنسبه للكوسيون اشنو كيكون؟ ديما الكوسيون كيكون مرتبط باش بالعربيه كيتسمى الخارج ولا القسمه. ديما القسمه كتكون مرتبطه بالناقص عقل عليه. دونك اش غندير؟ ا كنحط لا باز وحده بي على بويسونس ان. دونك هادشي اللي غنطبق. دونك اش تعطينا؟ بداو باللي بغيتو سوا تبدا بها هكا سوا تبدا هكا وتزيدو صافي ما كاين حتى شي مشكل. دونك نطبقوا اللي ساهل. اش غندير؟ هادي زائد هادي غنحط لا باز وحده 2 divisé par 3 plus 3 divisé par 2. Très bien. Donc je vais من بعد 2 à la puissance 2 divisé par 4 moins h moins 2 divisé par 6. شنو طبقت؟ طبقت هاد لا غولاسيون اونتر هادي وكنكمل الحساب صافي. ملي كنوصل هنا ملي كنوصل على لتعبير واحد صافي راني بسطت داكشي ما عندي ما نزيد. دونك غنحاول نخدم كالكيلاتريس باش ما نغلطش. دونك شنو عندنا تما 2 على بويسونس غنجمع هادو بلس اش بلس 3 ديفيزي بار 2. دونك شحال غتعطينا؟ هي 13 ديفيزي بار 6. دونك اش غندير؟ 13 ديفيزي بار 6 ملتيبلي بار غنجمع هادشي عاوتاني. دونك ديما حاولوا تخدموا الكالكيلاتريس. انا كنعطيكم الميثود اللي غتخدموا بها باش ان شاء الله ماكش غلط. دونك غير ردوا البال في الحساب. هذيك هي الميثود خدموها في جميع التمارين. دونك عطينا واحد على 6 تخيل. دونك غتعطينا واحد على 6. لاحظ معايا عاوتاني اش غنطبق هذيك الغولاسيون اللي هي ا على بويسونس بي ملتيبلي بار ا على بويسونس ان سي كومبيان ا على بويسونس ان بلس بي على بويسونس ان. دونك اش تعطينا؟ دونك بي ايغال 2 على بويسونس 13 ديفيزي بار 6 بلس 1 ديفيزي بار 6. دونك شحال غتعطينا البيت؟ غنحاول نحسبوها تاني. Donc il y a 13 divisé par 6 plus 1 divisé par 6. Donc شحال عطاتنا؟ عطاتنا الجذر من المرتبة عطاتنا 7 divisé par 3. Donc اش غنرومبلاسي هادي كاملة 7 divisé par h 3. تقدر تخليها هكا تقدر تزيد واحد اللعيبة لا بغيتي تعاق على الأستاذ. اش غدير؟ غترجع داكشي عكسي. دونك شوف معايا هنا اش غندير؟ الجذر من رتبة 3 2 على بويسونس 7. ما درت والو. شنو درت؟ بي اكس على بويسونس ان اشنو كتساوي لنا؟ هي اكس على بويسونس ان ديفيزي بار بي. طلقت من هنا لهنا داكشي عكسي. دونك هذا مكان الوليدات تقدر توصل هنا وتحبس. هذا مكان كنتمنى نكون وصلت لكم الفكره. موعدنا ان شاء الله فيديو جديد بارتي جديده. غنحاولوا ندخلوا في الدرس الجاي اللي هو دراسه الداله. مهم بزاف بلا ما نبقى داوي. حاولوا تراجعوا قبل ما نديروا الفيديو ولا الدرس ديالو. وهذا مكان حاولوا تشجعونا بشي لايك ولا ابوني باش نكملوا العمل ديالنا. وما عليا غير نقول لكم بون كوراج.